بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وآله وصحبه. هذا الفيديو هذا موجه للناس ديال l'ONEP او المكتب الوطني ديال الماء والكهرباء، الفرع ديال مدينة العيون الصحراء المغربيه، وعلى انهم داروا واحد الشوهه ما لا توصف لا توصف. نعتبر قلة الحياة هذه واستحمار ديال المواطن، تقطع عليه الماء 4 ايام بدون سابق انذار، 4 ايام، 4 ايام بدون سابق انذار. الناس تيخصها تغسل، الناس عندها وليدات صغار، الناس تصبن حوايجها، الناس يتوضاو، ولا سيما الفترة ديال سخونة في السنه، شهر 9. 4 ايام، علاش؟ واش ما عندهاش الوصف هاد المساله، ما عندهاش الوصف. ما بغيتش نخرج شي كلام ماشي هو هذا، ما عندهاش الوصف. شو ما قلت الحياة هذه، هذا ماشي professionnel هاد الخدمة ديرو، وما درتوش بديل. بغيت تقطعوه، وعلموا الناس وديروا بديل، او قولوا الناس يعمروا الماء، حنا غنطلقوه لكم من حين لاخر، مثلا واحد الساعة في النهار ولا ساعتين في النهار، ولا غدا غادي نقطعوه. علاش زعما؟ علاش 4 ايام؟ وهاد الناس اللي قطعوا عليهم راه clientèle ديالكم، fait partie من la clientèle. واش بنادم تجي الفاتورة يمشي يخلص وتقطع عليه 4 ايام، وفي راس الشهر تجيبوا الفاتورة يمشي يخلص؟ واش انت تحيدوا ديك 4 ايام؟ شوهتونا اقسم بالله. ولكن الله يلا في بعض الاحيان المغاربة شتي بحال هاد الفيديوهات هادو وصلوهم وصلوهم، يوصلوا لاعلى مستويات في البلاد. كيفاش تقطع على الناس الماء؟ ما هو une journée ولا جوج، 4 ايام كيفاش تقطع عليهم؟ ولهذا اللي بغيت نقول الاخوان المغاربه، احنا بعض الاحيان تنقول انا مع راسي هذا والله العظيم الا نرفع لهم القبعة اللي داروا هادشي، في حق يتبردوا عندنا كيبغاو بصحتهم، لان حنا ما وصلناش لما يسمى بوعي الشعوب. انا ما نهضر معاك، ما تهضر معايا، الصباح نخرج نلقى جاري خارج ونلقى جارتي خارجه، غادي للمكتب المعني. اش هادشي؟ كل الزبل ديالكم، اجي دير les résiliations. انا ما بقيتش انا clientèle ديالك، صافي. تقطع عليا الماء، ما تعتذر مني، ما تجيب لي بديل، ما حتى شي حاجه. شنو معنيتها؟ وفرش نجيب la facture نخلصها. لا حول ولا قوة الا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.